السلام، معكم نورس كيتشن. الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. اليوم جيت نوجد معكم une salade غتنسيكم في كاع les salades اللي درتو قبل، variée، زوينة بنينه ب une sauce vinaigrette maison كتجي خطيرة. اول حاجة كنحتاجوا ليها اللي هي la salade. اختاروا النوع اللي كيعجبكم وقطعوه بالشكل اللي كتبغيو. انا قطعته هكا على شكل طولي، وخديت بصيله صغيرة اللي كنقطعوها شرائح رقيقه كيف ما كتشوفوا معايا، وكنقطعوها مربعات صغيرة بهذا الشكل. احتاجيت حتى les tomates cerises، انا خديت هنا حمراء و orange. الناس اللي ما توفراتش عندهم يقدروا ديروا غير طوماط عادية وتقطعوها مربعات صغيرة. احتاجينا في هاد la salade aussi الخيار اللي قطعناه des cubes صغار بحال هكا، تقدروا تقطعوه دوائر، قطعوه بالشكل اللي بغيتو. انا احتاجيت خياره وحده كاملة اللي درتها، صافي كنكملها حتى كنقطعها كلها. و زدت avocat وحده اللي حتى هي كنقطعوها مربعات، ما يكونوش صغار بزاف، يكونوا شي شوية كبار، وحاولوا تعصروا عليها الحامض باش هكا ما تكحلش ليكم. صافي وكندوزو ندريسيو la salade ديالنا. كناخدو assiette اللي كنديرو فيها الخس اللي قطعنا، وكناخدو bol اللي كنديرو فيه البصيله اللي درنا و les tomates بالالوان. كنضيفو من بعد الخيار اللي قطعناه حتى هو، كنضيفو ال maïs اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما كتعجبوش ما يديرهاش، وواحد conserve ديال الطون كنزيدوه حتى هو. بالنسبة le secret ديال la salade اللي هي la sauce vinaigrette، خديت فيها هذيك الزويته اللي بقات ديال الطون، ودرت جوج معالق كبار ديال المايونيز، معلقه صغيرة ديال la moutarde، معلقه كبيرة ديال الخل والملحه والابزار، وكنحاولوا نخلطوا هاد المكونات مزيان حتى كتجانس مع بعضياتها. كنرجعوا للخضر اللي كنا درنا وكنبداو نزيدوا عليها هذيك la sauce تقريبا جوج معالق كبار، وخلطتهم مزيان كيف ما كتشوفوا معايا. كنحاولوا نخلطوهم مزيان، ومن بعد كنجيو وكنحطوهم فوق ديك l'assiette اللي وجدنا فيها الخس. ضفت عليهم l'avocat، كنضيفوها غير من الفوق ما كنخلطوهاش باش ما تعجنش لينا. وسلقت البيض وقطعته بهذا الشكل وزينت به، تقدروا تقطعوه دوائر بالشكل اللي كيعجبكم، وزينت بهذيك la sauce vinaigrette اللي وجدنا. une salade غزاله متنوعة، كتشبع، ديروها غير بوحديتها لعشاكم ولا لغداتكم كتشبعكم. جربوها وردوا عليا الخبر، ما تنساوش تخليو ليا les commentaires ديالكم، وبصحه والراحة.